عاد اسم عالم الزلازل الهولندي فرانك هوغربيتس إلى دائرة الاهتمام مجددا عقب الزلزال الذي هز المغرب ليلة 12 فبراير قبل منتصف الليل، حيث شعر به سكان عدة مدن مغربية. وكان هوغربيتس المعروف بتنبؤاته الزلزالية قد حذر في وقت سابق من إمكانية وقوع زلازل قوية ونشاط بركاني في منطقة البحر الأبيض المتوسط، داعيا السكان إلى توخي الحذر. وفي تحليله الجيولوجي أوضح أن المنطقة تتأثر بحركة صفائح تكتونية رئيسية، حيث تقع الصفيحة الأوراسية في الشمال والصفيحة الإفريقية في الجنوب، بينما توجد الصفيحة العربية في الجنوب الشرقي، في حين تتوسط صفيحة الأناضول وبحر إيجة المنطقة بين تركيا واليونان. وبحسب المعهد الوطني للجيوفيزياء التابع للمركز الوطني للبحث العلمي والتقني، فقد بلغت قوة الزلزال الذي ضرب المغرب حوالي 11:48 ليلا 5.2 درجات على سلم ريشتر، وكان مركزه بإقليم وزن على عمق 20 كيلومترا. وقد تم تحديد أحداثياته عند خط عرض 34.954 درجة شمالا وخط طول 5.635 درجة غربا في جماعة بريكشة التابعة لنفس الإقليم، دون أن يسفر عن أي خسائر مادية أو بشرية.